بلاد الأندلس هي اليوم أسبانيا والبرتغال أو ما يسمى شبه الجزيرة الأيبيرية، ويفصلها عن المغرب مضيق أصبح يعرف منذ الفتح الإسلامي بمضيق جبل طارق. وعن سبب تسميتها بالأندلس، فقد كانت هناك بعض القبائل الهمجية التي جاءت من شمال أوروبا وعاشت فيها فترة من الزمن، وكانت هذه القبائل تسمى قبائل الفندال، فسميت هذه البلد بفند أليسيا على اسم القبائل التي كانت تعيش فيها، ومع الأيام حرف الاسم لأندوليسيا ثم إلى الأندلس. ثم خرجت هذه القبائل من الأندلس وحكمتها طوائف أخرى من النصارى عرفت في التاريخ باسم قبائل القوط، وظلوا يحكمون الأندلس حتى قدوم المسلمين إليها. كانت الأندلس قبل الفتح الإسلامي تعاني من الاضطراب والفساد الاجتماعي والتأخر الاقتصادي نتيجة السياسة ونظام المجتمع السائد والسلطة الفاسدة. وبالرغم من هذا فقد أقام القوط في الأندلس دولة اعتبرت أقوى الممالك الجرمانية حتى أوائل القرن السادس، وبقيت بعد ذلك تتمتع بقوة عسكرية مدربة وقوية تقارع الأحداث وتقف للمواجهات. في هذا الوقت دخل الإسلام بلاد الشمال الإفريقي، وكانت تسكن هذا الإقليم قبائل ضخمة تسمى قبائل الأمازيغ، وهذه القبائل قوية الشكيمة شديدة البأس، فدارت الحروب بينها وبين المسلمين وانتهت باستقرار الإسلام في هذا الإقليم على يد موسى ابن نصير. كان الهم الأول لابن نصير منذ صار واليا على المغرب هو تثبيت دعائم الإسلام في هذا الإقليم الذي ارتد أهله عن الإسلام أكثر من مرة. وفي بحثه عن أسباب هذه الردة المتكررة وجد خطأين وقع فيهما من سبقوه. الخطأ الأول هو أن عقبة بن نافع ومن معه كانوا يفتحون البلاد فتحا سريعا، ثم يتوغلون فيها طمعا في فتح أماكن أخرى كثيرة دون أن يوفروا الحماية لظهورهم في هذه المناطق، ومن ثم كانت النتيجة أن الأمازيغ انتبهوا لهذا الأمر واستغلوه جيدا، فانقلبوا على عقبة وقتلوه. وحتى يتغلب على هذا الأمر بدأ موسى بفتح البلاد في آنات شديدة، فبدأ يتقدم خطوة ثم يؤمن ظهره، حتى أتم الرب عليه فتح هذا الإقليم مرة أخرى في 7 أو 6 سنوات، بينما استغرق عقبة في فتحه شهورا فقط. أما الخطأ الثاني فقد وجد أن سكان هذا الإقليم لم يتعلموا الإسلام جيدا، فبدأ بالإرسال إلى علماء التابعين من الشام والحجاز ليعلموهم الإسلام ويعرفوهم به، فأقبلوا على الإسلام حتى أصبحوا جند الإسلام بعد أن كانوا يحاربون المسلمين. وهكذا عمل موسى على تثبيت دعائم الإسلام وتوطيدها في الشمال الإفريقي، وأتم الرب عليه فتح الإقليم بكامله عدا مدينة واحدة وهي مدينة سبتة. فقد فتح ميناء طنجة ولم يفتح ميناء سبتة المماثل له في الأهمية، ولذلك ولى موسى على ميناء طنجة القريب من سبتة أمهر قواده طارق بن زياد. ثم بدأ يفكر موسى في نشر الإسلام في البلاد التي لم يصلها بعد، وكانت بلاد الأندلس والتي لا يفصلها عن شمال إفريقيا سوى المضيق هي أول البلاد التي فكر في فتحها. ولكن كانت هناك عدة عقبات، أهمها أن المسافة التي سيقطعها في البحر بين المغرب والأندلس وهي لا تقل عن 13 كيلومتر، ولم يكن لديه سفن ليعبر بجيشه هذه العقبة المائية. والعقبة الثانية أنه كان في شرق الأندلس تقع جزر تسمى جزر البليار وهي قريبة جدا من الأندلس، ومن هنا فإن ظهره لن يكون آمنا إن دخل الأندلس. والعقبة الثالثة أن سبتة كانت تحت حكم رجل نصراني يدعى يوليان، الذي كانت تربطه علاقات طيبة بملك الأندلس السابق غيطشة، وغيطشة هذا كان قد تعرض لانقلاب قاده قائد له يدعى لذريق، وتولى لذريق حكم الأندلس نتيجة هذا الانقلاب، فخشي موسى إن هو هاجم الأندلس أن يتحالف يوليان مع لذريق ضده. كانت العقبة الرابعة التي واجهت موسى هي أن قوات المسلمين الفاتحين التي جاءت من جزيرة العرب ومن الشام واليمن محدودة، وكانت في الوقت نفسه منتشرة في بلاد الشمال الإفريقي، ومن ثم قد لا يستطيع أن يفتح الأندلس بهذا العدد القليل من المسلمين،
هذا مع خوفه أن تنقلب عليه بلاد الشمال الإفريقي إذا هو خرج منها بقواته. في مقابل قوة المسلمين المحدودة كانت قوات النصارى تقف بعدتها وضخامتها عقبة في طريق موسى لفتح الأندلس، هذا بجانب قوة عدتهم وكثرة قلاعهم وحصونهم. وكذلك كان البحر حاجزا بين المسلمين وبلاد الأندلس، فلم يكونوا على علم بطبيعتها وجغرافيتها، وهذا ما يجعل الإقدام على فتح هذه البلاد أمرا صعبا. فضلا عن هذا فقد كانت بلاد الأندلس تتميز بكثرة الجبال والأنهار، تلك التي ستقف عقبة أمام حركة أي جيش قادم، خاصة إذا كانت الخيول والبغال والحمير هي أهم وسائل ذلك الجيش في نقل العدة والعتاد. لم يستسلم موسى رغم هذه العقبات التي كانت موجودة في طريق فتح الأندلس، فبدأ ببناء الموانئ التي تشيد فيها السفن، فبنى أكثر من ميناء في الشمال الإفريقي، ثم بذل جهودا أكبر لتعليم الأمازيغ الإسلام في مجالس خاصة لهم أشبه بما نسميه الآن الدورات المكثفة، فلما اطمأن إلى فهمهم للإسلام بدأ يعتمد عليهم ويستعملهم في جيشه، حتى صار جل الجيش الإسلامي وعماده من الأمازيغ. ثم ولى موسى قيادة جيشه المتجه إلى فتح بلاد الأندلس القائد الأمازيغي طارق بن زياد، لقدرته على فهم وقيادة قومه، إضافة إلى الكفاءة التي تميز بها. ومن أهم الوسائل التي قام بها موسى تمهيدا لفتح الأندلس، فتح جزر البليار وضمها إلى أملاك المسلمين، وبهذا يكون قد أمن ظهره من جهة الشرق، ولكن ظلت مشكلة ميناء سبتة قائمة، وهو ميناء حصين جدا يحكمه النصراني يوليان. ثم حصل ما لم يكن بالحسبان، إذ أرسل بليان إلى طارق يعرض عليه التفاوض، وكانت في بنود هذا العرض تسليم ميناء سبتة ومده بالمعلومات الكافية عن أرض الأندلس، مقابل مساعدته في استرجاع أملاك غيطشة التي صادرها لذريق، وكان لغيطش 3000 ضيعة أخذها منهم لذريق وصادرها. وسبب هذا العرض أن يليان كان يحمل الحقد الدفين لذريق حاكم الأندلس، ذلك الذي قتل صديقه غيطش. فبعث طارق إلى موسى يخبره هذا الخبر، وكان في القيروان عاصمة الشمال الإفريقي آنذاك، فسر سرورا عظيما. ثم بعث موسى بدوره إلى الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك يطلعه ويستأذنه في فتح الأندلس. وهنا أذن له الوليد، إلا أنه شرط عليه أن لا يدخل بلاد الأندلس حتى يختبرها بكتيبة من المسلمين، فما يدريه أن المعلومات التي سيقدمها له يوليان عن الأندلس ستكون صحيحة. وصلت رسالة الإذن من الخليفة الوليد، فجهز موسى بالفعل كتيبة من 500 رجل، وجعل على رأسهم طريف، وكان طريف أيضا من الأمازيغ. سار طريف بالمسلمين صوب الأندلس واستقل 4 مراكب، وتذكر بعض الروايات أن طريفا قام بعدة غارات وغنم منها بالكثير من الأسرى والأموال والأمتعة. وقد قام طريف بدراسته لمنطقة الأندلس الجنوبية التي سينزل فيها الجيش الإسلامي، ثم عاد بعد انتهائه منها إلى موسى وشرح له ما رأى. وظل موسى عاما كاملا يجهز ويعد العدة، حتى جهز في هذه السنة 7000 مقاتل، وبدأ بهم الفتح الإسلامي للأندلس رغم الأعداد الضخمة لقوات النصارى هناك. وفي شعبان من سنة 711 ميلاديا تحرك الجيش الإسلامي المكون من 7000 وعلى رأسهم القائد طارق بن زياد، مستعملا 4 سفن للعبور من المضيق إلى الأندلس. وتحرك الجيش الإسلامي ومر من المضيق، ثم انتقل إلى منطقة واسعة تسمى الجزيرة الخضراء، وهناك قابل الجيش الجنوبي للأندلس، وهو حامية جيش النصارى في هذه المنطقة، ولم تكن قوة كبيرة. وكعادة الفاتحين المسلمين فقد عرض طارق عليهم الدخول في الإسلام أو يدفعون الجزية أو القتال، ولا يؤخرهم إلا 3، لكن أخذتهم العزة وأبوا إلى القتال، فكانت الحرب سجالا بين الفريقين حتى انتصر عليهم طارق.
فأرسل زعيم تلك الحامية رسالة عاجلة إلى لذاريق، وكان في طليطلة عاصمة الأندلس آنذاك، يقول له فيها: أدركنا يا لذاريق، فإنه قد نزل علينا قوم قد وطئوا إلى بلادنا وقد لقيتهم، فلتنهض إلي بنفسك. لما وصلت أنباء تقدم طارق إلى لذاريق، لم يتهيب من الموقف للمرة الأولى لاعتقاده أن المسألة لا تعدو أن تكون غزوة من غزوات النهب، فأرسل قوة عسكرية بقيادة ابن أخته بنشيو للتصدي لهم. ووقع القتال بالقرب من الجزيرة الخضراء، وقتل قائدهم بنشيو، وفر من نجا من جنوده في اتجاه الشمال. حين وصلت رسالة الهزيمة إلى لذاريق، وقعت عليه وقع الصاعقة وجن جنونه، وجمع جيشا قوامه 100,000 من الفرسان. فلما أبصر طارق أمر لذاريق، وجد صعوبة بالغة في مواجهة 7,000 أمام 100,000، فأرسل إلى موسى يستنجده ويطلب منه المدد، فبعث إليه طريف على رأس 5,000 آخرين. وبدأ طارق يستعد للمعركة، فكان أول ما صنع أن بحث عن أرض تصلح للقتال، حتى وجد منطقة تسمى وادي برباط، وكان لاختيار طارق لهذا المكان أبعاد استراتيجية وعسكرية مهمة، فقد كان من خلفه وعن يمينه جبل شاهق، وبه حمى ظهره وميمنته، ثم وضع على المدخل الجنوبي لهذا الوادي فرقة قوية حتى لا يباغت أحد ظهر المسلمين. ومن بعيد جاء لذاريق في أبهى زينة، يلبس التاج الذهبي، وقد جلس على سرير محلى بالذهب يجره بغلان، وقدم على رأس 100,000 من الفرسان. وجاء معه بحبال محملة على بغال ليقيد بها أيدي المسلمين وأرجلهم بعد هزيمتهم المحققة، ثم يأخذهم عبيدا. وفي 28 من شهر رمضان دارت معركة من أشرس المعارك في تاريخ المسلمين، وعلى مدى 8 أيام متصلة دارت رحى الحرب، وبدأ القتال، وأمواج من النصارى تنهمر على المسلمين، والمسلمون صابرون صامدون. يصف ابن عذار جيش المسلمين في المعركة فيقول: فخرج إليهم طارق بجميع أصحابه ليس فيهم راكب إلا القليل، فاقتتلوا قتالا شديدا حتى ظنوا أنه الفناء. ويقول المقري في هذه المعركة: كانت الملاقاة يوم الأحد لليلتين بقين من شهر رمضان، فاتصلت الحرب بينهم إلى يوم الأحد 5 من شوال، ثم هزم الرب المشركين فقتل منهم خلق عظيم. وأما لذاريق فقيل إنه قتل، وفي رواية إنه فر إلى الشمال، لكن ذكره اختفى إلى الأبد. بعد النصر الكبير الذي أحرزه المسلمون في وادي برباط، تدفق الناس من المغرب والشمال الإفريقي إلى جيش طارق، فتضخم جيش طارق إلى حد يصعب تقديره، فوجد طارق أن هذا الوقت هو أفضل الفرص لاستكمال الفتح وإمكان تحقيقه بأقل الخسائر. لهذا أخذ طارق جيشه بعد انتهاء المعركة مباشرة، واتجه شمالا لفتح بقية بلاد الأندلس، قاصدا طليطلة عاصمة القوط التي كانت تحضر لاختيار قائد جديد بعد اختفاء لذاريق. انطلق طارق بجسم الجيش الرئيسي نحو طليطلة، وكانت فلول القوط قد تجمعت بها واستعدت لمعركة أخرى مع المسلمين، ففتح في الطريق شدون ثم مرور، ثم في مدينة استجة قاتل المسلمون قتالا عنيفا، لكنه كان أقل مما كان في وادي برباط، إذ فقد النصارى معظم قوتهم في موقعة وادي برباط. وقبل أن ينتصر المسلمون في أواخر المعركة فتح النصارى أبوابهم وصالحهم طارق على الجزية. ومن استجة وبجيش لا يتعدى 9,000 رجل بدأ طارق بإرسال السرايا لفتح المدن الجنوبية الأخرى، وانطلق هو بقوة الجيش الرئيسة في اتجاه الشمال حتى يصل إلى طليطلة عاصمة الأندلس آنذاك. ثم بعث بكتائب إلى كل من قرطبة وغرناطة وملقة ومرسية، وهذه كلها من مدن الجنوب المنتشرة على ساحل البحر الأبيض المتوسط والمطلة على مضيق جبل طارق. وكان عدد الرجال في هذه السرايا لا يزيد على 700 رجل، ومع ذلك فقد فتحت قرطبة على قوتها، كذلك كانت الحملات الأخرى التي أرسلها إلى غرناطة وملقة تفتح البلاد والمدن.
وكان موسى قد أوصى طارقا ألا يتجاوز مدينة قرطبة، وأمره ألا يسرع في الفتح في طريقه إلى العاصمة طليطلة حتى لا يحوطه جيش العدو. لكن طارق وجد أن الطريق إلى طليطلة مفتوح أمامه، وأن هذا هو الوقت المناسب لفتح طليطلة العاصمة التي تعد أحصن مدن النصارى على الإطلاق، فرأى أنه إن هاجمها في هذه الفترة التي يصيب النصارى فيها الضعف الشديد، فلن يستطيعوا معه مقاومة جيش المسلمين ويتمكن من فتحها. وصدق حدس طارق، فقد فتحت المدينة أبوابها له ودخلها دون قتال على قلة ما معه. ثم لم يكتف طارق بفتح العاصمة، بل وصل الزحف شمالا فاخترق قشتالة وليون، وطارد فلول القوط حتى مدينة استرق. فلجأوا إلى آخر الشمال الغربي عند جبال جليقية الشامخة، وعبر طارق الجبال حتى وصل إلى خليج غسقونية على المحيط الأطلسي، فكانت هذه نهاية فتوحاته. تقدم طارق بهذه السرعة في بلاد الأندلس لم ينل قبولا عند موسى، ومن ثم فقد بعث برسالة شديدة اللهجة إلى طارق يأمره فيها بالكف عن الفتح والانتظار حتى يصل إليه. وفي أثناء ذلك بدأ موسى يعد العدة لإمداد طارق بعد أن انطلق إلى هذه الأماكن البعيدة الغائرة في وسط الأندلس، فجهز من المسلمين 18,000. كان جل 12,000 مسلم الذين فتحوا الأندلس مع طارق من الأمازيغ، أما هؤلاء 18,000 فهم من العرب الذين جاءوا من اليمن والشام والعراق. قدم موسى وسلك بالجيش نحو المدن التي لم يفتحها طارق، فتوجه نحو إشبيلية، وفي الطريق أعاد إخضاع شدون وافتتح قرمون، ثم حاصر إشبيلية حصارا شديدا طال مداه شهورا حتى فتحت أبوابها أخيرا. واصل موسى طريقه نحو طارق، وفي طريقه فتح الكثير من المناطق حتى وصل إلى منطقة تسمى مارد، كل هذا وطارق في طليطلة ينتظر قدومه. وكانت مارد من المناطق التي يجتمع فيها كثير من القوط، فحاصرها موسى حصارا بلغ مداه شهورا، وفي عيد الفطر المبارك وبعد صبر طويل فتحت المدينة أبوابها وصالح أهلها موسى على الجزية. ولم يكتف موسى بذلك، بل أرسل ابنه عبد العزيز ليفتح مناطق أوسع ناحية الغرب، وقد توغل عبد العزيز في الغرب كثيرا حتى فتح كل غرب الأندلس التي تسمى حاليا دولة البرتغال، فقد وصل إلى لشبون وفتحها، ثم فتح البلاد الواقعة في الشمال. ولما التقى الجيشان في طليطلة اتحدا معا واتجها إلى فتح منطقة الشمال لاستكمال عمليات الفتح، ففتح مناطق عدة كان منها برشلونة وسرقسطة. ثم أرسل موسى كتيبة خلف جبال البرينيه، وهي الجبال التي تفصل بين فرنسا وبلاد الأندلس، وعبرت هذه الكتيبة الجبال ثم وصلت إلى مدينة تسمى أربون. وبعد أن فتحت هذه الكتيبة جنوب غرب فرنسا، اتجه موسى بجيشه إلى الشمال الغربي حتى وصل إلى آخره، وقد ظل المسلمون يفتحون مدن الأندلس حتى تم الانتهاء من فتح كل بلاد الأندلس، إلا منطقة واحدة في أقصى مناطق الشمال الغربي وتسمى منطقة صخرة بلي. وحين عزم موسى على أن يتم فتح هذه الصخرة، وصلت من أمير المؤمنين الوليد رسالة يطلب فيها موسى وطارق بأن يعود أدراجهما إلى دمشق، ذلك لأن القسطنطينية قد استعصت على المسلمين من الشرق. وهنا فكر موسى أن يخوض كل بلاد أوروبا، فيفتح إيطاليا ثم يوغوسلافيا ثم رومانيا ثم بلغاريا ثم تركيا الحالية، حتى يصل إلى القسطنطينية من جهة الغرب، أي أنه سيتوغل بالجيش الإسلامي في عمق أوروبا منقطعا عن كل مدد. فأفزع هذا الأمر الوليد وخشي على جيش المسلمين من الهلاك، فعجل بأمر عودة موسى وطارق. لم يجد موسى إلا أن يسمع ويطيع لأمر الخليفة، فأخذ طارق وعاد أدراجه إلى دمشق، وعندما وصل وجد الوليد في مرض الموت، ثم لم يلبث أن مات وتولى الخلافة من بعده أخوه سليمان. وكان سليمان على رأي أخيه في استبقاء موسى في دمشق، خوفا من هلاك جيش المسلمين في توغله داخل بلاد أوروبا نحو القسطنطينية.
وبعد عام من قدوم موسى كان سليمان ذاهبا إلى الحج، فما كان منه إلا أن رافق سليمان في طريقه إلى الحج في ذلك العام، وبعد حجه وفي طريق عودته مات في المدينة ودفن مع الصحابة. أما طارق فقد انقطعت أخباره بعد رحيله إلى دمشق، ولا أحد يدري هل عاد مرة أخرى إلى الأندلس أم بقي في دمشق. رحل موسى وطارق من الأندلس إلى دمشق بعدما وصل بفتوحاتهما إلى غرب فرنسا، إلا أنه كانت هناك منطقة صغيرة جدا في أقصى الشمال الغربي من بلاد الأندلس لم تفتح بعد، ولم يخطر على بال أحد من المسلمين أنه سيأتي يوم وتكون تلك المنطقة هي نواة الممالك النصرانية التي ستنشأ فيما بعد، وستكون سبب سقوط الأندلس.